شيخ وقتاش تجو؟ عندي خاوتي، عندي خاوتي. اي والله. درنا له ticket على رجليه، الزبي صادفني، معليش صادفني الزبي، عنده قنبلة نووية في رجليه يا زبي، عنده قنبلة نووية في رجليه، بات له قط في رجليه يا زبي، تفليك بيا. انا الله هذاك. شوف خويا، انا غير شوف يا ربك، شوف انا غير روايح الله الله، غير انا ال gel douche تاعي Bleu Chanel يا زبي، ال gel douche ديالي Bleu Chanel، راك شايف انا غير روايح الله الله يا زبي. انت مقود انا نحي ال basket تاعي ما تريحش، parce que انا ال basket تاعي نلبسها بتقاشر ما نلبسهاش بلا تقاشر، فهمت؟ ايوا تمني كبيرة قنبلة نووية يا الزبي، طلقها لنا تماك في ال chambre يا الزبي. عباك واش درت له كي كنا في الصيف، كنت dans une suite يا اخي، ديت انا une suite، قلت تدخل les toilettes ونحي صباطك وغسل رجليك قبل ما تخرج من les toilettes، ما تصادفنيش. انا جارو تاع تيزي وزو، شكون هذا جار من شكون؟ استغفر الله. normal كوكو ولا حتى وانا normal، تعال تحك مع كوكو مقود، واش تحكنا في اسمو في سطيف يا زبي مقود. ها هو كوكو في la piste، شفتو ولا مشفتوش؟ كوكو في la piste داك الدنيا يا زبي، واحد الضحك. كنا في سطيف كاباري عند حدوسي، غير الضحك يا زاي، واش تحكنا يا ربك قود. جارو تهنيسو، OK، واش ضحكت؟ اي كوكو مقود، بصح ما يأذيش والله غير gentil مسكين، الناس برك عم بالهم قبيح والله غير gentil، هو ناس ملاح ولد فاميليا، غير الضحك معاه. فهمتك فهمتك. شتا هذيك الشطحة تاع كوكو، شطحة وقودة يا زبي، فريناها له مع الزكي، ما تلاقاوش برك، فريناها له déjà ça fait longtemps c'est bon، هم يهضروا يتعيطوا ويتقصروا، فريناها مع الزكي c'est bon. فوزي درنا له الدودة مسكين، فوزي درت له الدوده، كان صباح هبط في الليل يتزبي في النهار، درنا له الدودة مسكين. Oui, bien sûr, j'ai pas voulu changer les fenêtres. هاد les fenêtres كنقول لك شحال عندهم، هاد les fenêtres عندهم 45 سنة. C'est un كيما يقول لك c'est un patrimoine sentimental، ما حبيناش نبدلوهم. شوف ال rideaux اللي عندنا جبناهم من باري، هادوما les rideaux هادوما اللي رانا غالقينهم، mais هادوما عندهم 45 سنة ملي زدت انايا. On n'a pas voulu les changer. يلا هذا هو ال charme تاع الدار، والله كيما نقول لك هذا هو ال charme تاع الدار. On n'a pas voulu changer، ما كناش حابين نبدلوه. عندهم 45 سنة التواقي هادو، يضرب 45. C'est un style، c'est pour ça j'ai pas، parce que ما كاش كيما هادو، ما كاش يزيد يخدم التواقي كيما هادو. هاد le modèle il existe plus، فهمت؟ راه تشوف ضربك بلا فيلو على رواح، راه تشوف الا يعني دوك عباك اش نقول لكم، انا ما رقدتش ولا ما على بالكمش، عباكم انا ما رقدتش، غير باش نوريكم واحد النظرة اللي تقعد لكم à vie، نعطيكم une vue اللي jamais تشوفها في حياتك. دوك تشوف le lever du soleil منا، تشوف الشمس كيفاش تطلع صاحبي، عمر راسك صاحبي. une vue كيما هادية، راك تشوف هاد la vue، تضربوا في روحك بالملاير ما تصيبهاش، بالملاير ما تصيبش la vue كيما هادي حبيبي. استنى دوك le même pas واحد encore 5 10 minutes، tu vas voir le soleil monter tout doucement. خالي غير دير les captures d'écran وطاقي الشيخ، راك في Saint-Eugène Bologhine Alger حبيبي، تخرج من Alger هاك على بالك. هاي impossible عندك نظرة كيما هادي حبيبي، impossible، impossible عندك نظرة كيما هادي، impossible حبيبي. كاش هضره كاع دوك شوية هكذا، دوك تشوف استغل السميشه تبدا تطلع الصول، استغل. نعرف شبيك، نحفظت لها الوقت نتمنياك صاحبي، على بالي واش من وقت يطلع السيمش، وعلى بالي نسكن على البحر انا حبيبي ما تنساش. تاع هما تاع هما، oui الله تاع هما، mais انا من ال problème c'est que ما نقدرش نعوم، ماذا بيا نعوم، كان زعما راهي دير 25 degrés ولا حق ربي غير نحبط نعوم، mais لا غالب impossible. ما تصيدش من الدار، non ما تقدرش تصيد من الدار، non impossible. هو القاعدة هذه، القاعدة الواعرة هذه يعيطوا لها صاحبي، هذه القاعدة الواعرة هذه vue كيما هذه بالملاير ما تصيبهاش، الناس يخلصوا عليها دراهم هذه باش يروحوا vacances. راك تسمع، الناس يخلصوا cher vacances باش يشوفوا نظرة كيما هذه. راك شايف الناس يروحوا la Côte d'Azur، يروحوا لميامي، يروحوا. انا غير هنا في Alger برك خويا، une vue كيما هادي تنوض الصباح عندك قاعدة كيما هادي، تشرب قهوة هكذايا وتشرب تتبحر الشيخ، والله غير تتبحر. هذه Saint-Eugène. Bien sûr قاعدة، هو قاعدة خلوية هنا مهبول، قاعدة من المقطوعين وراني في الدار. راني في الدار خويا. وعليكم شيخ بوصوالحة. والله ما كاش اللي عنده قعدة كيما هادي، ما كاش. راك شايف قهوة كارو كدا ذاك bordel كاع، ما تحوش كاع العربي. الشيخ بوصوالحة شوف، ما كاش واحد جا ليا للدار ولا une copine ولا اسمو كي جا شاف la vue هادية ولا يعشق في هاد la vue، والله كيما نقول لك ولا يعشق في هاد la vue. هذاك يجي الصباح يدخل غير الصباح غير باش يشوف هذاك lever du soleil، يشوف غير هذيك الطلعة تاع السميشه برك. هذا ما كان. كنت نقول لكم الشيخ بصوالحه، الشيخ بصوالحه مازال راني جايكم غير بشوية برك دوك توالفوا. هاي نخليكم تشوفوا ال lever du soleil.